إلى هذا البرنامج الخاص عن نجيب الريحاني من إخراج علي محمود، وقد أذيع أول مرة يوم 10 مارس عام 1963 ومدته نصف ساعة. إذاعة الجمهورية العربية المتحدة من القاهرة. أنا شخصية ضاحكة، ما أنتوا السبب. أمثل دراما تضحكوا، أمثل كوميدي تضحكوا، أكشر أعيط برضو تضحكوا. ولما حبيت أعاند وأمثل دراما غرقت في الديون. شافني واحد صاحبي صعبت عليه، قال لي قوم يا نجيب، حط دقنك والبس جبتك وقفطانك يا سكشكش، وانت تلاقي الفلوس هلت عليك تاني. ومن يومها رجعت وبقيت شخصية ضاحكة زي ما انتوا عايزين. نجيب الريحاني من تأليف حامد الديب وإخراج علي محمود. سألت عليا يا نجيب؟ أنا لسه جاي من بره. انت فين يا سي محمد؟ سايبني قاعد لوحدي؟ قاعد لوحدك ليه؟ الشركة ما مليانة موظفين يا أخي. برضه قاعد لوحدي، حاسس اني غريب في وسطيهم. اللي بيدور على علاوة، اللي بيسأل على ترقية، اللي بيتكلم في أخبار المدير وولاد المدير، وأنا مش لاقي موضوع. يا أخي ما تتكلم وياهم في اللي بيتكلموا فيه. مش فاهم كلامهم. بيتكلموا بلغة غريبة عليا، أفكارهم بعيد عن أفكاري. أنت مكار، عاوزني أسمعك اللي عملته امبارح. عايز أسمع منك أي حاجة، مونولوج، زجل، تواشيح، أي كلام هتقوله هسمعه. أنا حاسس إن كلامك بيوصلني. يا واد يا فنان. ما هو الفن هو اللي جايب لنا الكف يا سي محمد، هو اللي مشحططني. الدنيا دي غريبة عليا يا محمد. واحد يحب الفسيخ، التاني هو أكلة كوارع، التالت عايز يبقى دكتور، الرابع عايز يبقى مهندس، وأنا عاوز تبقى فنان. بس الفن ما بيأكلش عيش. لكن أعمل إيه؟ مزاج. لسه الناس ما عرفتش قيمة الفنان ولا قيمة الفن يا نجيب. الناس معذورة يا سي محمد. هو فين الفن اللي انت عايزهم يقدروه؟ شايفين قدامهم الفنان بيملى وشه دقيق زي ما يكون طالع من الطاحونة، بيلبس بدلة مخططة زي مجاذيب الحسين وبيقول لهم كلا كلا كلا. مش هو ده الفن اللي انت عايز الناس تقدره. سيبك بقى من الفن. انا نسيت اقول لك ان المدير اداني انذار تاني. انذار يا مش بعت انذارات. انا محروم من كل شيء في الدنيا الا الانذارات. عندي منها كتير قوي. ايه يعني عاوزنا نترفد يا نجيب؟ انا بحسب نفسي ازاي قعدت في الوظيفه لغايه دلوقتي. بيني وبين المكتب حزازات قديمه، لا هو بيحبني ولا انا بحبه. في نفور طبيعي بينا يا سي محمد. انا ما اتخلقتش عشان اقعد على مكتب. ده المدير جاي، اما اروح مكتبي. اقعد. ان لم يرفدنا المدير اترفدنا بغيره. ده مصير محتوم. مفيش حاجه يا فندم، ده موضوع كنت بتكلم فيه مع محمد افندي عبد القدوس. هي موضوعاتكم ما بتخلص؟ ضروري يا فندم هتخلص. انا مش قبل كده قلت لكم ان دي اخر فرصه؟ مفهوم يا فندم، مفهوم. ايه ده اللي مفهوم؟ مصير يا حضرة المدير، كل ده مقدره وعامل حسابه من يوم ما دخلت الشركة ومن قبل ما ادخل الشركة كمان. طب اتفضلوا لموا اوراقكم وسلموا عهدتكم. بس النهارده اخر يوم لكم في الشركة. حاجة متعودين عليها يا فندم. كده يا سنجيب. كده ايه انت راخر؟ كنت عايز تستنى موظف على طول وتاخد علاوات وتترقى وتبقى باش كاتب يا اخي. بس نستنى لغايه ما نشوف هنروح فين. هي دي ضريبة الفن يا سي محمد، تدفع الثمن وانت ساكت. تعرف يا محمد، انت دلوقتي بتفكرني بعزيزية. ليه؟
فيا شبه منه؟ شبه كبير قوي. كان واقف جنبي زيك كده واستلمنا جواب رفدنا سوا من البنك، نفس السبب يا سي محمد. جواب عشانك يا نجيب افندي. جواب ايه تاني؟ عايزين تأكدوا الرفد؟ ما خلاص بنلم ورقنا وطالعين. لا ده جواب خصوصي. هات يا ترى مين اللي لسه فاكرنا؟ يمكن انذار من كوبانية النور. أحوال الفن في القاهرة تحسنت. هناك أكثر من فرقة تمثيلية يمكنك العمل بها، ولك مطلق الحرية في الحضور. من مين الجواب ده نجيب؟ من عزيز عيد. تصور إنه بيقول لي لك مطلق الحرية. لا، أنا جاي لك يا سي عزيز، بس ما عنديش مطلق الحرية. جاي لك غصب عني، أنا مرفوض خلاص، ما بقاليش شغل في الشركة. عايز أشتغل، بس مش أي شغلانة يا سي عزيز، ما أنت عارف اللون اللي يناسبني. عايز أمثل دراما. اوعى يا سي عزيز تخليني أدور على وظيفة تاني. ايه انت بتكلم نفسك يا نجيب؟ تقريبا برد على جواب عزيز. تحب اسلم لك عليه واقول له ان محمد عبد القدوس جاي معايا؟ وهي دي عايزه كلام؟ انا جاي معاك، يلا بينا. هلو نجيب، بونجور. اهلا سعادة البيه. سعادة البيه ده ايه؟ احنا هنقلص ولا ايه؟ مين؟ مش معقول ستيفان، انا في حلم انتهى. جرالك ايه يا نجيب؟ انا ستيفان، صديق البؤس والجوع. وايه اللي خلاك كده يا ستيفان؟ بدله نظيفه وعصايه بمقبض دهب وخاتم بيه لعلع وكتينه تمنها الشيء الفلاني، كل ده وعايزني اصدق انك انت ستيفان؟ طب خد لك سيجاره. خد. هات 3 ايام ما شفتش خال السيجاره في المنام. طب لنا قهوه كمان. باين عليك ما شربتش. وحياتك ولا فطرت كمان. انت ما انتش غريب يا ستيفان، عامل ابو ليه في قهوه الفن. الجرسونات عارفه، لا بتيجي جنبي بتتمحك ولا بتطوق الترابيزه ولا بتعمل حركات من دي. معاهده عدم اعتداء بينا. بتشتغل فين دلوقتي يا نجيب؟ اشتغلت مع عزيز عيد في مسرح بريطانيا، وبعدين اتنقلنا مسرح الشانزليزيه وعملنا رؤيات كتيره. خلي بالك من إيميلي، ضربة مقرعة، الابن الخارق للطبيعة. كنا ماشيين كويس وكنا عايشين يا ستيفان. طب ودلوقتي جرى ايه؟ علي يوسف يا سيدي جاب لنا منيرة المهدية، اشتغلت معانا، نجحنا، كانت بتاخد نص الإيراد. وبعدين ما عجبهاش ان احنا نقسم معاها، سابتنا. من يوم ما سابتنا والفرقة اتفركشت، رجعت تاني لقهوة الفن زي ما انت شايف. ومعاكم مين؟ روزالي يوسف، أمين عطا الله، حسن فايق، عبد اللطيف جنبوم. وعايش ازاي يا راجل؟ زي أهل الفن ما بيعيشوا. أقعد في القهوة لغاية ما تشطب الساعة 2 صباحا، بعدين أتمشى لغاية كوبري قصر النيل أشم هوا. إذا تعبت وكبس عليا النوم برضه هلاقي حجر أنام عليه لغاية الصبح، والصبح أرجع للمقر الرسمي اللي هو قهوة الفن. لا يا عم، انما انا ربنا تاب عليا بقى. قول لي يا ستيفان، انت بتشتغل فين دلوقتي؟ في كازينو ابيدي روز، وبسفخ 60 قرش ليلاتي. يا ابن الايه، 60 قرش؟ 60 قرش دي قد ماهية العبد لله في الشهر. اذا كانت الحالة رايقة كمان. وعارف بعمل ايه يا نجيب؟ بشتغل ربع ساعة، يطفي النور، واقف انا ورا برافان، واعمل شوية حركات تضحك الناس وهم بيقولوا عليه خيال الظل. مفيش عندكم شغل الواحد زيي؟ اي دور، باشا، بيه، افندي، خدام، واحد مش لاقي اللضا، اي دور انا قابل. ثم انا مش طمعان ابقى زيك،
نص ريال في الليلة، نص ريال في الليلة كويس قوي. 8 ساعات رضا. طب يا نجيب حاضر، قابلني الليله قدام الكازينو الساعه 8. اتفقنا. يمكن الفرج يكون على ايديه. بونسوار مسيو روزاتي. بونسوار مسيو ستيفان. اقدم لك الاستاذ نجيب الريحاني، ممثل كبير ومشهور ويقدر يقوم بكل الادوار. حاجه عاليه خالص على ضمانتي. بس يا حبيبي انا مش عاوز الاستاذ نجيب. ليه يا خواجه؟ ده كويس قوي. لا انا مش يلزمني ممثل كبير، انا عاوز ممثل صغير. الدور اللي عندي مش مهم. الاستاذ نجيب عاوز مسرح كبير ودور كبير. ابدا يا خواجه ما تصدقوش، انا مش ممثل كبير، انا ممثل بسيط خالص على قد الحال والله. شوف استاذ نجيب، انا عاوز واحد يقوم بدور بربري. انا يا خواجه جربني. وكمان انا مش يدفع اكتر من 40 قرش في الليله. 40 قرش؟ خلاص يا خواجه، هو قبل كده. قدام يا نجيب الخواجه هيزودك. زي بعضه يا خواجه. انا قبل. مبسوط يا نجيب؟ الحمد لله لغايه كده كويس. طبعا يا عم، انت هنا مسنود ولك ظهر. امال بركه فيك يا ستيفان. بركه فيا ده ايه؟ انت بتستعبط ولا ايه؟ انا مش فاهم حاجه يا ستيفان، انت عايز تقول ايه؟ لا يا شيخ، بقى انت يا نجيب ما انتش حاسس ان المدام روزاتي بتحبك؟ وحياة ابوك يا ستيفان بلاش هزار، احنا عايزين ناكل عيش، مش فاضيين الكلام الفاضي، خلينا في الجد. وايه هو الجد اللي عندك؟ يا ستيفان انا زهقت، مش عايز امثل ورا ستاره، كرهت خالد ظل، عايز اطلع المسرح، عايز الناس تشوفني واشوفهم. ودي تحصل ازاي بقى يا استاذ يا كبير؟ نقدم فصل فكاهي. والله فكره، بس مين اللي هيعلق الجرس في رقبه الخواجه روزاتي؟ انا اكلمه وانت معايا. لا يا عم، روح انت كلمه، انا مبسوط كده. خلاص انا هكلمه. طب لكن افرض انه وافق على الفكره، نقدمها له ازاي؟ عندي يا ستيفان. انت شفت العمده اللي كان سكران في الصاله اول امبارح، اللي كان بيقول خدوا فلوسي؟ هو ده. طول الليل بحلم بيه. عايز اقدم شخصيه عمده تعب في زراعته وباع محصوله وجه عشان يصرف فلوس في الصلاه. والله فكره حلوه يا نجيب. بيني وبينك يا ستيفان، الشباك ابتدى يخسع عشان علي الكسار بيقدم حاجات فكاهيه والناس عايزه تضحك. وكمان يا ستيفان انا هسمي العمده كشكش بيه. الله، اسم جميل. ومستني ايه؟ يلا الخواجه رايق دلوقتي والمدام قاعده معاه، فرصه. كيف يا فندم؟ انت ليه مش عاوز تستنى معانا؟ يا خواجه روزاتي، الجوع مش جديد عليا، القهاوي والارصفه كلها عارفاني كويس. حبيبي، هو ضروري الواحد ياكل عيش بالشكل ده. انت فكرت هتروح فين نجيب يا فندم؟ زي ما بروح كل مره، هو ده اول شغل هسيبه، انما لازم الواحد يعيش بكرامته. وانت هتشتريني يا حبيبي انا عاوزك عندنا. وانت عايزني ليه؟ الصاله بتتملي كل ليله وايراد الشباك 40 اهليه في اليوم. عايز نجيب تعمل بيه ايه؟ نجيب اتخلق عشان يرفع الناس، بعد كده ياكلوه لحم ويرموه عظم، وانت بقيت فوق. يا حبيبي انا بدفع لك فلوس كتير. اسمع يا خواجه، مين اللي خلاك تكسب 40 جنيه في الليله؟ ده انا عامل بنا ومناول في الفرقه، تأليف وتلحين وتمثيل، مفيش ناقص الا انا اروح اقف في الشباك اقطع تذاكر. كانت الصاله بتاعتك ايه قبل روايه تعاليل يا بطه وكشكش بيه وروايه بلاش اونطه؟ مش دول اللي انا عاملهم؟ انا كمان بديك 27 جنيه في الشهر. المكنه اللي بتدور وتطلع لك 40 جنيه في الليله، ما تدهاش ايراد ليله؟ يا حبيبي ما نقدرش ندفع اكتر من كده، ما ليه موافق. شوف يا خواجه روزاتي، انا طلبت منك 40 جنيه في الشهر، 40 جنيه بس، هتوافق ولا مش هتوافق؟ انت فاكر لما تسيبني في خد يديلك المبلغ ده؟ ولا فاكر ان فرقتي هتبطل؟ لا انت هتاخد مبلغ زي دي ولا انا هتعطل يا حبيبي. انا ماشي يا خواجه روزاتي،
والارزاق على الله. وانا معاك يا نجيب. خليك انت يا ستيفان. قلت لك جاي معاك، يلا بينا. فريقت يا ستيفان، فريقت. لقيت لنا شغل يا نجيب في مسرح الرينيسانس يا ستيفان. تعرف صاحب المسرح اتفق معايا على كام؟ 40 جنيه. 40 جنيه ايه؟ فوق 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 120 جنيه يا هبل. الدنيا ابتدت تضحك لنا. هشوت الفقر بالشلوت، هحمر عيني للجوع، هخاصم الرصيف، همد ايدي للغنى. وانا معاك يا نجيب. وهي دي عايزه كلام. ومين تاني هيكون معانا؟ امين صدقي وعبد اللطيف المصري وعبد اللطيف جمجوم وانا وانت. يعني امين صدقي هيألف لنا الروايات؟ هو لسه هيألف. ده عمل حته روايه اسمها ابقى قابلني. روايه جنان. وعاوزني دلوقتي؟ طبعا عايزك. رايحين نعمل بروفا. اذا كنت عايز قرشين تمشي نفسك بيهم هديك. انا مدير الفرقه يا ولد. يا استاذ نجيب. سيب نجيب في حاله يا ستيفان. انا متضايق وقرفان. ما انا جاي علشان ابسطك. هو انا مش فاهم انت زعلان ليه؟ انا جايب لك هديه. انا مش عايز هدايا. بس عايش الراجل بره. راجل ايه؟ انت مش زعلان علشان امين صدقي سابنا؟ جبت لك واحد مؤلف زجال مش موجود زيه في مصر كلها. فين هو؟ هاتهولي. مش بقول لك واقف بره يا استاذ جورج؟ انا هجيبهولك هنا. نهارك سعيد يا استاذ نجيب. نهارك سعيد مبارك. اتفضل. اقعد يا استاذ جورج. معاك حاجه من انتاجك؟ وحاجه مناسبه للمسرح بتاعكم. استيفان لما كلمني في الحال عملت زجل تقولوا الجماعه من اخواننا الاعجام راحوا يزوروا كشك شبيع عند كفر البلاص. وريني كده. اتفضل. هاي اعجام اخواننا كفر البلاص قدامنا. يلا مفيش استنى. انت اللي عملت الزجل ده يا جورج؟ حاجه عظيمه خالص. امال يا استاذ نجيب، واذا كنت عاوز غيره اعمل لك كل شيء بثمنه. لا من جهه الثمن ما يهمكش. بس انا عايز حاجه كويسه، حاجه كويسه قوي. اسمع، عايز زجل ينشدوه جماعه من اللي بيطلعوا الفلوس بالفايز. بعد بكره يكون عندك الزجل، زجل الفيازجيه. تشك في ان الزجل مش بتاع جورج؟ ابدا يا اخويا، دي حاجه بالعقل. عايزني اصدق ان زجل الفيازجيه بتاع جورج وهو ما كانش عارف يقراه؟ الله يجازي شيطانك يا نجيب، ما كانش عارف يقراه ازاي؟ ده انا لما قلت له غير لي حته في الزجل احتاس، مش عارف يبلع ريقه. وده اللي خلاك شكيت؟ ها؟ حسيت ان ورا البرفان مؤلف تاني. سألت ودورت لغايه ما عرفت ان في ورا البرفان مدرس، وان المدرس هو بديع خيري. انا سعيد يا نجيب اللي هشتغل معاك، انت فنان كبير. اسمع يا بديع يا اخويا، ايوه، العواطف دي خليها بره الشغل. احنا عايزين نتفق مع بعض. ما احنا متفقين يا نجيب. لا اكتب معايا. انت عارف ان احنا خدنا مسرح الايجيبسيانه. ايوه، تبقى تجيلي على هناك. ايه رايك؟ موافق يا نجيب. يا سلام يا سلام يا بديع، لو كنت تسيب المدرسه دي وتيجي نشتغل مع بعض، وادي احنا على الخير والشر، يا نعيش سوا يا نجوع سوا. طيب سيب لي الموضوع ده افكر فيه شويه. شفت بقى يا بديع، شفت النجاح العظيم بتاعنا ده كله بفضلك يا نجيب. ابدا ابدا. المسرح عايز مؤلف يفهم الجمهور وممثل يفهم المؤلف، وعشان كده احنا نجحنا يا بديع. اوعى تكون زعلت يا بديع عشان جبت حسين شفيق المصري يساعدك في التأليف. ابدا يا نجيب، على الاقل يشيل جزء من الشغل. بالعكس ده انا اشكرك. وكمان ما تنساش
ان احنا بقالنا منافس قوي من دول. قصدك فرقة جورج أبي؟ مش الفرقة نفسها يا بديع، القصايد اللي بيقدموها. دول بيقولوا قصايد قديمة يا نجيب. ايوه قديمة وبينشدها مغني عند جورج اسمه حامد مرسي، وصوته حلو. ما هو اذا كان على الاصوات يا بديع، اذا كان على الاصوات الحلوه تقدر تلاقي. انت سمعت حاجة من القصايد دي؟ انا ما رحتش هناك، لكن في ممثلين من عندنا راحوا وسمعوا منه قصتين. وعجبوك؟ اللي عجبني فيهم التلحين يا بديع، التلحين حاجة تانية خالص، روح جديدة، اتجاه جديد. القصايد اللي بتقول عليها القديمة دي تسمعها كأنها جديدة لك. ومين اللي بيلحنها؟ فضلت أسأل لما عرفت. شاب صغير من اسكندرية اسمه سيد درويش. اعمل معروف يا بديع، اعمل معروف اخدمني، انا عايز اشوف الشاب ده، ضروري تقابلني بيه. امر الله يا سي نجيب، حاضر. تعرف يا شيخ سيد، انا كنت قطعت الامل خالص. انا قلت انك انت مش جاي ازاي بقى؟ احنا مش كان ميعادنا اول امبارح؟ ايوه بس تحب اجيب لك الشغل مسلوق يعني ولا حاجه مصر؟ لا يا شيخ سيد، اعمل معروف، ده اول لحم ليك عندنا. انا ما احبش المسلوق انا عايزك تسويه على نار هاديه خالص. ما هو ده اللي حصل تمام. انا استلمت الزجل من الاستاذ بديع وحاولت ارجع لك في الميعاد، ما امكنش ابدا. فكرت كتير في اللحن وفي الموسيقى اللي تناسبه، ما عرفتش. يا نهارك زي بعضه لغايه دلوقتي؟ لا يا استاذ نجيب، لا، ده انا سهران الليله اللي فاتت بطولها لغايه الصبح. كنت سارح بفكر لغايه ما سمعت واحد من السقايين شايل القربه وبينادي ويقول يا عوض الله. قلت خلاص لقيت اللحن. يعني وقتها اطمئن؟ ايوه اطمن قوي. وريني كده الزجل. اتفضل اهو. ده انا نسيت بديع قايل ايه فيه. اهو اتفضل. لحن السقايين. يا عوض الله يهون الله على السقايين، دول غلبانين متبهدلين من القبانية، خواجاتها جونا، دول بيرزونا في صنعة أبونا، ما تعبرونا يا خلايق. ده أول زجل في الرواية بديع مش كده؟ أيوة أول زجل. وسميت الرواية إيه؟ بقى أنت شايف الفرق التانية عمالين يسموا رواياتهم راحت عليك وإحنا اللي فيهم، رحت مسمي روايتنا. ده هو أنا الله يجازيك يا بديع، ده رد في العظم. وانت يا شيخ سيد انا عايزك معانا على طول. جورج ابيض بديك كام؟ والله 18 جنيه. اسمع يا شيخ سيد، انا هديك 40 جنيه في الشهر من غير فلوس يا استاذ نجيب. اتفقنا. انا سعيد قوي بعد نجاح روايه العشرة الطيبه اللي بذلنا فيها دمنا. انما ايه رايك دلوقتي يا بديع؟ في ايه يا نجيب؟ في المنافس الجديد اللي ظهر لنا ده. قصدك يوسف وهبي؟ ايوه يا سيدي، يوسف وهبي وعزيز سعيد عملوا فرقه وهيشتغلوا في عماد الدين. تعرف ان القلوب عند بعضها. انا كنت جاي عشان اكلمك في الموضوع ده. من ناحيه ايه؟ جايب لك سلاح. يا نهارك زي بعضه. سلاح؟ ليه؟ هو انا هخش لهم مبارزه؟ وليه لا؟ هما مش بينافسونا؟ نخش لهم مبارزه فنيه. قصدك ايه؟ كلمه بديع. المده اللي قضيتها في سوريا ولبنان قعدت انا واخوك وعملنا روايه جديده هتعجبك قوي، سميناها على قد الحال. خد شوف. لا، المساله دي عايزه نقعد مع بعض ونوضب الروايه سوا. انما ما قلتليش انت طول عمرك بتعمل لي اسجال، من امتى بتعمل روايات؟ والله يا نجيب انا ممكن اعمل روايات، واثناء سفرك عملت الروايه دي. طيب اسمع بقى يا بديع، انت طبعا بتقرا الجرايد، سمعت حوادث ريا وسكينه، وهو في حد ما سمعش عليها؟ عايزك يا بديع تعمل لي من الحوادث دي مسرحيه. بس عايزك تاخد بالك من حاجه. انا جايب معايا وانا في الرحله بنت ممثله قديره وحلوه كمان، اسمها بديع مصابني، عايزك تحطها لي في دور مناسب. انت قول هي مدرسه؟ البنت اللي اسمها زينب صدقي تقول لك انا عاوز اشتغل ممثله تقوم تشغلها، والثلاثه الاخوات اللي اسمهم رتيبه وانصاف وفاطمه رشدي يقولوا لك احنا غاويين تمثيل تشغلها. اللي قول لي ايه هي الحكايه؟ طب وماله يا بديع؟
ليه ما نديش فرصة للناس؟ مش ممكن دول يكون لهم مستقبل؟ يا راجل مستقبل ايه؟ دي البنت الصغيرة اللي اسمها فاطمة رشدي كان عندها 12 سنة لما انت شغلتها. الفنان ملوش سن يا بديع، والفن موهبة بيتولد مع الإنسان. خلاص يا نجيب، نعمل لك راية وسكين ونعمل دور للست بديع. أحمد سالم كان عاوزك يا نجيب. كنت عنده دلوقتي في استوديو مصر وعرف إنك رجعت من أمريكا، وكان عاوز يبارك لك لما عرف إنك اتجوزت بديع مصطفى. وكان عايز حاجة تاني. بيقول إن الاستوديو عاوز يطلع فيلم وإنت تشترك فيه، مسميينه سلامة بخير. ما يسيبونا في حالنا بقى. أنا قلت له الكلام ده يا نجيب، لكن لما قال إن الناس ابتدت تتكلم في فشلك في السينما وإنه عاوز يعمل لك حاجة كويسة يرد بيها اعتبارك، قلت له نجيب هيوافق. يا بديع ما احنا كده كويسين، أنا صحتي تعبت وعايز استريح بقى. تعرف يا نجيب، أنا لقيت أحمد سالم عارف كل الأفلام اللي أنت اشتركت فيها، وقال لي إن أول فيلم عملته صاحب السعادة كشكش بيه كان ناجح جدا. وأظن قال لك إن فيلم ياقوت اللي احنا عملناه في باريس كان زفت. هو عارف عذرك وعارف إن الفيلم كله اتعمل في 6 أيام. ولا فيلم بسلامته عايز يتجوز، كل ما افتكره أحزن يا بديع. سيبك من الماضي، قوم بينا نقابله. أنا عارف إيه اللي مأثر فيك، انفصالك عن بديع. والله يا بديع لما بتلطش مرة واحدة، والدنيا على دي ودي، يعني هي هتفضل ترللي على طول، لازم شوية شرم برم. أهلا أستاذ بديع. صباح الخير يا يوسف، إزاي نجيب النهاردة؟ والله نجيب أخويا تعبان يا أستاذ بديع، الحرارة مرتفعة وما نامش طول الليل. اتفضل. إزيك يا نجيب؟ مش هتقوم أقرأ لك رواية جديدة؟ ما خلاص يا بديع، نجيب انتهى. لسه الحياة قدامك طويلة. أخد منها إيه يا بديع؟ اتمنيت أبقى فنان وبقيت فنان. الناس بتشاور عليا وأنا ماشي، بيتفرجوا على صوري في الجرايد وعلى الحيطان، اسمي على كل لسان. بقى لي مسرح بيتملي كل ليلة. ايه اللي انا عايزه تاني يا بديع؟ الله، انت بتعيط يا نجيب؟ يا ريت، هو العياط وحش؟ انا كنت اتمنى اعيط عشان افك عن قلبي. مرة الوحيدة اللي عيطت يا بديع كان في فيلم غزل البنات. نسيت روحي، اندمجت في الطور، بكيت بدموع حقيقية. عشان كده ما احبش اشوف الفيلم، لاني ما احبش اشوف نفسي وانا بعيط. والله اخر حاجة كنت افكر فيها ان نجيب الشخصية الضاحكة يبقى غير سعيد. أبدية أنا محروم من الحب والعطف. الحب في حياتي يا بديع كان سراب سبب لي الشقاء والتعاسة. في لحظة زي دي كنت أتمنى زوجة جنبي تواسيني. كنت أتمنى ولد يا بديع يقول لي سلامتك يا بابا. لكن لا زوجة ولا ولد زي ما انت شايف يا بديع. تقدر تقول لي عايش لمين؟ دلوقتي الدواء يجي يا نجيب وتروح منك الافكار الحزينة. فين هو الدواء؟ فين؟ مش كنت قلت لي ان وصلت جمرك امبارح؟ ايوه، بس في اجراءات بيعملوها ولسه ما تمتش. هيوصل الدواء يا بديع، هيوصل، لكن مش هكون موجود. معلش، ينفع حد تاني يا بديع. نجيب خلاص يا نجيب، فتنا يا نجيب.
هكتب روايات لمين؟ مسكين، عشت طول عمرك تمثل سوء البخت اللي ملازمك في أول جنيه قبضته في حياتك وطلع مزيف، وفي السمكة اللي اشتريتها من وسط 100 سمكة وطلعت مسمومة، وحتى في نباتك رواية سوء بخت في الدواء اللي كان هيشفيك. لكن المرة دي حقيقي، يا ريته كان تمثيل يا نجيب، يا ريته كان تمثيل يا نجيب. كنتم مع نجيب الريحاني. كتبه الإذاعة حامد الديب، وقام بدور نجيب الريحاني لطفي عبد الحميد. البرنامج من إخراج علي محمود. مستمعينا الأعزاء،